أمة الإسلام، من رحمة الله عز وجل بأمة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما أن جعل الحج واجبا في العمر مرة واحدة على المسلم المكلف إذا استطاع إليه سبيلا، ويجب على من أراد الحج أن يجرد قصده ونيته لله تعالى، وأن يجعل عمله مطابقا لسنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأن يختار النفقة من كسب حلال ويتوسع في نفقته، فإن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، فذلك أعظم لأجره. روى الحاكم عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها في عمرتها: إن لك من الأجر على قدر نصبك ونفقتك. رواه الحاكم والدارقطني.